بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي وأخواني في الله تعالى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حلقتنا اليوم إن شاء الله تعالى بعنوان أرباب الأحوال. ولكن قبل ما أبدأ الفيديو مع حضراتكم، يا ريت لو بتسمعني أول مرة فضلا وليس أمرا الاشتراك في القناة، ولو كنت مشترك بالفعل لا تنسى اللايك. موضوع الحلقة إن شاء الله بعنوان أرباب الأحوال. أولا، مصطلح أرباب الأحوال غالبا ما يرتبط بمفهوم الأحوال في التصوف الإسلامي، وتشير إلى الأشخاص الذين يصلون إلى مقامات روحية عالية ومراتب إيمانية عميقة، وهي في الأصل أحوال قلبية ونفسية يختبرها السالك إلى الله تعالى. ما تعرفها في سياق التصوف الإسلامي أصحاب الأحوال الروحية يقصد بأرباب الأحوال عموما من لهم أحوال روحانية متقدمة في طريق السير والسلوك إلى الله تعالى، حيث يصلون إلى درجات عالية من المراقبة والمحبة والخوف من الله تعالى والوجد والفناء في الذكر وما إلى ذلك. جاء في كتاب التصوف والحياة الدينية في مصر المملوكية أنواع الأولياء الصوفية، وذكر منهم أرباب الأحوال وأصحاب النوبة وأصحاب الوقت والمجاذيب. وفي هذه الحلقة إن شاء الله تعالى سوف نتعرف فيها عن أرباب الأحوال وأصحاب النوبة وأصحاب الوقت. أولا نتعرف عن أرباب الأحوال. شاع هذا المصطلح في العصر المملوكي خصوصا في أواخره، ويقول الإمام الشعراني رضي الله عنه وأرضاه أنهم أعطوا في الدنيا التقديم والتأخير والولاية والعزل والقهر بما لهم من دلال عند الله تعالى. ويقول الدشطوطي أرباب الأحوال مع الله كحالهم قبل خلق الخلق وإنزال الشرائع. واحتج ابن الحاج على مدعي ذلك من الصوفية المنحرفين، ثم إنهم يولون ويعزلون في تلك الأحوال ويخبرون بمنازل أصحابهم، ولا شك إنها أحوال نفسانية أو شيطانية، لأن الفتح من الله تعالى لا يكون مع ارتكاب المنكرات والمحرمات والكبائر. سيدي المرسي أبو العباس رضي الله عنه وأرضاه فيعلل تميزهم هذا بضعفهم في كتم أحوالهم وضيقتهم عن وسعها، وبالغ بعضهم في ادعاءاته. يقول سيدي المدبولي رضي الله عنه وارضاه: وعزة ربي لا تتوزع أحوالي بعدي على 70 رجلا ولا يحملون، أي لن يستطيعوا تحمل الحمولات مثله. وقد يكون الحال بمعنى الانفعال الصوفي الحاد. فالشيخ أبو الحمائل رضي الله عنه كان يغلب عليه الحال فيتكلم بالألسن العبرانية والسريانية والعجمية، وتارة يزغرت في الأفراح والأعراس مثلما تزغرت النساء. وإذا اشتد عليه الحال في مجلس الذكر بينهم قائما ويأخذ الرجلين ويضرب بهما الحائط. وتمثل هذه الحالة إحدى درجات الجذب. وقد جمع بعض الأولياء بين المرتبتين مثل سيد عبيد البلقيني الذي كان من أرباب الأحوال والكشف،
حصل له جذب في أول عمره. وكان من السهل تعليل ما يصيب الأولياء من أمراض بأنها حال. وقد عد الشعراني من المنن معرفته بطلب أرباب الأحوال، واستغل أرباب الأحوال شهرتهم في التسول واعتبروه حقا لهم لأنهم يدفعون البلاء. من أصحاب النوبة في أواخر العصر المملوكي برزت تقسيمات عدة للأولياء بالإضافة إلى ما سبق مثل الكمل والعارفين بالله وأصحاب الحضرة وأصحاب الوقت، إلا أن أصحاب النوبة هم الأشهر وهم الذين يحفظون أدراكهم، أي الأماكن التي يحرسونها في سائر الأرض وعليهم قضاء الحوائج. وحديث الإمام الشعراني رضي الله عنهم متناقض، فهو يجعل نفسه أحيانا مساعدا لهم فيطوف بقلبه على جميع أقطار الأرض، وفي نفس الوقت يحرص على استئذانهم كلما خرج من بيته ليكون في رعايتهم، فلا تعرف هل يعد نفسه منهم أم لا. ويذكر سيدي الإمام الشعراني رضي الله عنه أن شيخه سيدي علي الخواص رضي الله عنه كان أحدهم ويتمتع بالتصريف في 3 أرباع مصر وقراها، وكثيرا ما يرسل الحوائج إلى الشيخ محيسن المجذوب رضي الله عنه الذي جعله أصحاب التصريف في الربع الباقي، مع أنه صاحب درك بحر الهند. ثم يذكر أن أصحاب النوبة كانوا في صراع مع الخواص يعارضهم ويعارضونه، وانتهى الصراع بمقتل الخواص، أما الشيخ محيسن فقد أعطبوا رجله. ومن السهل تفسير هذا الصراع التنافسي بالصراع المحتدم بين الأولياء في نهاية العصر حول الموردين والنذور والنقود. وقد احتج الإمام الشعراني رضي الله عنه وارضاه على منكري أصحاب النوبة، ووصفهم بأنهم لم يدخلوا دائرة الولاية قط، فلو دخلوها لعرفوا أهلها. وصف سيدي الخواص وسيدي أبو الفضل الأحمدي بمعرفة أصحاب النوبة في سائر أقطار الأرض، ومعرفة من تولى منهما ومن عزل. ولما دخل السلطان سليم العثماني مصر أرسل الخواص فقيرا ينظركم معه من أصحاب النوبة، أي من يساعده منهم. ولقد وصف أصحاب النوبة بالشدة والعنف كانعكاس الصراع بين الأولياء وقتها. يقول الشيخ حسن العراقي: لا يأذن أصحاب النوبة لفقير أن يسكن في مصر إلا إن كان مراعيا للأدب معهم، وإلا أخرجوه إلى القرى أو خارج الصور. وعند الإمام الشعراني رضي الله عنه وارضاه من المنن حفظ من تصريفهم فيه بمرض أو سلب حال. وأوصى الخواص رضي الله عنه بالاستغاثة عليهم أو بالاستعانة عليهم بالله ورسوله. ولا شك أن المقصود بهذه الصفة هم الأولياء المنافسون، فالخواص هو نفسه القائل: كل من فقراء هذا الزمان من يعرف أنه تحت حكم أصحاب النوبة، ولو عرف لسألهم.
وانتظر ما يقع منهم من توليه أو عدمها وهو يقصد نفسه. أما أصحاب الوقت لا اختلاف بينهم في المفهوم عن أصحاب النوبة، اللهم إلا اندراج العلماء بينهم، ولهم تعريف نفس حقوق أصحاب النوبة. وقد أكثر الإمام الشعراني رضي الله عنه من الحديث المعاد عن أصحاب الحضرة الإلهية والكملة والعارفين بالله، عدا تصنيفات أخرى لم يجد الخواص لها أسماء. انتظروني في الحلقة القادمة، سوف نتكلم فيها عن المجاذيب. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.